هاي سلام كديرين لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير واحوالكم جيده واموركم 5 كما العاده. اليوم جينا فيديو جديد. هذا الفيديو هذا غادي نهضر فيه على جوج مواضيع. الموضوع الاول هو الموضوع ديال اللي رائج دابا حاليا ديال كوبل مراكش، ياسين وسهام، وداك الخرجات الاعلاميه اللي دارت الزوجه سهام، هادشي كامل. وغادي نهضروا على الموضوع الثاني هو واش الدولة المغربية تتجه نحو تمديد الحجر الصحي لمدة أسبوعين إضافيين، يعني 2 أسابيع واحد آخرين. هادشي كامل غادي نتعرفوا عليه في هذا الفيديو هذا. خليكم معايا ما تمشيو فيه. المهم، الموضوع الأول اللي غادي نهضروا عليه قلت لكم هو الموضوع ديال سهام ولا كوبلة مراكش. كوبلة مراكش كنشوفوا في مؤخرا خرجت الزوجة في مواقع التواصل الاجتماعي كتهم فيها الزوج ديالها بانه جرى عليها وكان كيتكرفس عليها وتهمته بالخيانه وبزاف د الحوايج تهمته بهم. شي حوايج يمكن يتقبلهم العقل، ولكن شي حوايج اللي ما يمكنش يتقبلهم العقل. مثلا قال تعدى عليها ما عرفناش حنا شنو هو هذا النوع ديال التعدي اللي تعدى عليها، مع العلم انه الرجل ما عندوش رجلين، راجل كيجلس في كرسي متحرك، كيفاش تعدى عليها ما فهمناش. دونك هذه اول حاجه. هادشي كيبين ان شي حاجه في هادشي كامل ماشي تلهين، شي حاجه ماشي تلهين. المهم حنا ما نقدروش نحكموا على بنادم. الحاجه الثانيه اللي قالتها انه كيخونها مع شي قاوليه، بتاتخ ممكن يكون كيهضر معاها وداكشي، ممكن تكون ماشي خيانه، غير كيهضر معاها وكيعاود ليها المشاكل ديالو ولا شي حاجه بحال هكا، الله اعلم ما نحكموش. الموضوع الثاني قالت انه جرى عليها من الدار بواحد الشوهه ومن دارها، قالت من دارها داري بجوج دوسات الدار ماشي دارها، ماشي سميتها الدار ديالهم بجوج اللي شراوها لهم الناس المحسنين اللي تكلفوا بهم في ديك الوقيته باش شراو لهم الدار، شراوها لهم بجوج، شراوها لكوبل مراكش، يعني شراوها لياسين وسهام، ما شراوهاش غير سهام وما شراوهاش غير ياسين. دونك الدار عندهم الدار المشتركه ديالهم بجوج. قالتلك جرى عليها بدا فراشها كتقول فراشها داه ليها، داه هو في دارهم. الفراش عاوتاني كيف كنقولوا حنا الفراش ملي شراو لهم الدار وشدتوها وداكشي كلشي شراو ليهم هما بجوج، يعني ما شراوش لا هي بوحدها وما شراوش غير هو بوحدو. دونك كاين شي حاجه في هاد القصه كامله اللي ما مفهوماش. واش ما بقاوش لاقين اللي دعمهم ولا شي حاجه؟ قال نوضوا نديروا هاد القضيه هذه باش نديروا ضجه والناس يهضروا علينا، وعاوتاني الصحافه باش الناس عاوتاني الناس المحسنين عاوتاني يجيو يعطيونا شويه فلوس. ما عرفت، بتاتخ ممكن، حيت كنقولوا الواحد اللي كيولف الحاجه ديال فابور، الصراحه الحاجه ديال فابور ما كيكرهها حتى شي واحد، ولكن ماشي بهاد الطريقه. المهم خلينا من هذا الموضوع اللي غادي ياخذ بزاف ديال المنحه. عاوتاني غادي يعاود خرجت مؤخرا الام ديال ياسين كتقول شي حوايج متناقضين مع داكشي اللي قالتهم الزوجه سهام. شويه ترقبوا من بعد غادي يخرج الزوج وغادي تخرج عاوتاني هي تخرج الام ديالها. المهم هادشي كامل جاي في الطريق، غير ترقبوا هادشي كامل حيت هذه غير البدايه ديال داكشي اللي جاي. المهم ما علينا، هذا الموضوع سدينا، انا ما عنديش نهضر على هذا الموضوع. انا الوجهه ديال النظريه ديالتي ان هادشي كامل مفبرك تمثيلي. ممكن يكون بصح يمكن، ولكن في الغالب ما مبانش لي ان هادشي غيكون بصح، ما عرفتش. المهم خلينا من هذا الموضوع ننتقل للموضوع الثاني، هو الموضوع ديال الدولة ولا المغرب يتجه نحو تمديد الحجر الصحي. هاتي ما كنقولها حتى كيغفر الله الذنوب. عرفتي دابا المشكله ديال اللي غيحسوا بهذا الشيء كامل هما الناس اللي من اللي بدا الحجر الصحي هما جالسين في الدار، بحال انا دابا. انا ملي بدا الحجر الصحي وانا جالسه في الدار ما كنخرجش الا مثلا خرجت نتقدى شي حاجه ولا خصتنا شي حاجه هكا كنخرج بالخف نجيبها، وما ما كنجلسش مع حتى شي واحد مثلا
تنحاول ايفيتي نتلاقى مع الناس، كنمشي مع من البلاصه اللي كتكون خاويه، كنمشي نيشان لهاديك البلاصه اللي باغا نتقدم منها، كندخل كنقضي غراضي بالزربه وكنرجع للدار. دونك هاد الناس اللي التزموا بالحجر الصحي من اللي بدا حتى لدابا هما اللي غادي يحسوا بهاد الدقه هذه، خصوصا ان الدوله ديالنا كتتجه نحو تمديد الحجر الصحي. راه علاش غادي تتجه نحو تمديد الحجر الصحي؟ حيت فهاد اليومين الاخر ولا بليتو 3 ايام الاخر ولا 4 ايام شفنا ارتفاع في عدد الاصابات، يعني في عدد الناس المصابين اللي تاكدت الاصابه ديالهم بهذا الفيروس. في المره الاولى 61، المره الثانيه 70، عاوتاني 80، عاوتاني 70، ودابا ارتفعت ل 106. غير سمحوا لي نقول لكم انكم غير تسناو تمديد الحجر الصحي، غادي يتمدد الحجر الصحي لمده 2 أسابيع اضافيين. بمعنى الناس لكن هاد المره باش غادي يتمدد الحجر الصحي غادي يتمدد واحد الطريقه اللي مغايره على اللي ما عهدناه في قبل. يعني هاد المره هادي غادي يبقاو الشركات خدامين، الناس اللي عندهم الحوانات وداكشي غادي يرجعوا للخدمه ديالتهم وداكشي، ولكن كيف كنقولوا الناس اللي ما عندهم ما يدار ما غاديش يخرجوا. غيولي الخروج كيف كنقولوا اجباري، بورقه اجباريه، يكون وضع الكمامه اجباري، التباعد الاجتماعي غادي يبقى، غادي بزاف الحوايج اللي غادي تبقى اللي كانت وغادي تبقى ساريات المفعول حتى ان شاء الله تحيد هذا الوباء. دونك التمديد غادي يتمدد ان شاء الله، غادي يتمدد. الله يحفظ، غير الله يحفظ وصافي. عرفتو انا كنتوقع الصراحه راه شي 80% 85% التمديد غادي يتمدد. التمديد كاين، غير هو التمديد كيفاش غادي يكون باقي ما عرفناش كيفاش غادي يكون هذا التمديد هذا، وكيفاش صعيبه الصراحه، صعيبه شي شويه، ماشي صعيبه شي شويه، صعيبه بزاف الصراحه، خصوصا كيف قلت لكم على الناس اللي كانوا ملتزمين بالحجر الصحي من نهار بدا من نهار بدا الحجر الصحي هما ملتزمين بالحجر الصحي. هادو هما الناس اللي غادي يحسوا بهاد 2 سيمانات بزاف، غادي يحسوا بهاد 2 أسابيع بزاف، وغادي يتضرروا بزاف. علاش؟ حيت هو طيله هاد المده جالسين في الدار، مبعدين على الناس، مبعدين على عائلاتهم، مبعدين بزاف د الحوايج كانوا كيديروهم في حياتهم اليوميه ما بقاوش كيديروهم باش ان المغرب يقضي على هذا الفيروس. ولكن كاينين شي ناس الله يهديهم اللي ما احترموش هذا الشيء كامل. كيف كنشوفوا راه بزاف الناس ما احترموش هذا الشيء كامل. اكبر دليل هما الناس ديال بعض ديال الناس في الصويره خرجوا كاع بغاو يتبحروا مور العيد، مباشره مور العيد خرجوا كاع كيمشيو يتبحروا في البحر بلي بافيت والحاله وكاع غادي كيتبحروا مع راساتهم، ما سوقهمش واحد ماشي من الدار البيضاء، ماشي عند مو ما عرفت فين مشى عندها، جاب الله كانت طلعت الام ديالو شويه تتفهم شي شويه، سدات عليه ملي طلعت له سخانه، سدات عليه وعيطات على الناس المسؤول، الناس اللي مكلفين بهادشي ديال الفيروس ديال اليقظه ولا الناس الاخرين، اتصلت بهم جاو داوه. دونك هو نقل مو الفيروس، دونك هو كان في الدار البيضاء انتقل لمدينه اخرى، نقل مو الفيروس، نقل بتاتخ يكون نقل عائلته اللي كانوا معاه عايشين معاه في ديك الدار، ما عرفناش شنو كاين. خصوصا ان المدينه اللي مشى ليها مدينه صغيره بزاف، يعني كل ما كانتش الام ديالو على بالو واعيه وانسانه اللي زعما واعيه بواحد القدر كبير، وسدات عليه ملي طلعت ملي شافتو سخانه طالعه عليه سدات عليه وعيطت لامبولانس. تخيلوا شنو كان غيوقع في ديك المدينه، مع العلم انها مدينه صغيره، يعني ممكن دورها في ساعه دورها كامله، ساعتين دورها كامله في المدينه. يعني بحال هاد الناس هما اللي خلاو كل مره الدوله ديالنا تمشي تمدد الحجر الصحي، شوفوا الا بقينا غاديين بحال هكا، تزادت هاد 2 أسابيع، تزادت
والناس ما بغاوش يفهموا وبقاو غاديين بنفس الوتيره اللي كانوا غاديين بها دائما. كونوا اكيدين ان العيد الكبير غادي يتلغى، كونوا اكيدين ان العيد الكبير غادي يتلغى هذا العام، حيت ما يمكنش يدوز العيد الكبير بهذه الاجواء وخصوصا في هذه الاجواء. كيف كنقول لكم راه بزاف هذا العام هذا، بزاف هاد 2020 ما عرفتش، هي غير 6 شهور اللي دازت فيها وشوفوا كيفاش دازت. ما بالك 6 شهور اللي جايه، 6 شهور اللي جايه او بليتو هاد 2 اسابيع اللي جايه هي اللي غادي تحدد المصير ديالنا، واش غادي نخرجوا من هذا الحجر الصحي ولا ما غاديش نخرجوا. ولنفرض انه تزاد 2 الاسابيع قدروا يتحكموا في الوضع. راه حنا متحكمين في الوضع الوبائي عندنا في المغرب، متحكمين فيه لواحد الدرجه كبيره اكثر من بزاف ديال الدول العظمى، الدول مقارنه بالمغرب شي حاجه اللي ما كتصورش. ولكن حنا الحمد لله بالمجهودات ديال الدوله كامله قدرنا نسيطروا لحد كبير على هذا الوباء، ما خليناش ينتشر بواحد الوتيره اللي هي كبيره. كيف قلت لكم بفضل القرارات اللي اتخذت قرارات حاسمه، واخا كانت قرارات كيف كنقولوا شويه كتاثرات علينا حنا كمجتمع اجتماعي. بالطبع ديالنا الاجتماعيين كيعجبنا نخرجوا نهضروا نضحكوا نتجمعوا، كيعجبنا هادشي كامل. مي الدوله ديالنا خدات هذا القرار على التباعد الاجتماعي، واخا عرفات ان هذا الشيء غيأثر على بزاف ديال الناس، ولكن لقات ان هذا هو الحل الوحيد باش اننا نوصلوا لهذا الشيء اللي حنا فيه دابا. دونك راه الا وصلنا ان العدد الناس اللي تشافوا اكثر من 80% من مجمل الاصابات، يعني راه كان القرار كاع القرارات اللي خداتهم الدوله كانوا قرارات في محل ديالهم. راه حتى دابا الناس اللي كاع الناس اللي غادي يرجعوا لخدمتهم راه كانت تعليمات ملكيه انهم كاع الشركات، لا الشركات البريفي لا الشركات لا القطاع الخاص القطاع العمومي، كاع القطاعات مفروض عليهم يديروا تحاليل العمال ديالهم كاملين باش يباشروا العمل ديالهم. يعني راه مفروض عليهم انهم يديروا التحاليل باش نقدروا بهذه الطريقه نقدروا نتحكموا ما نخليوش الوضع يخرج على السيطره ديالنا، مع العلم اننا تحكمنا لحد كبير في الوضع باش ما نخليوش الامور تفلت من يدينا. خاص الدوله ديالنا تكون صارمه في هذه المواضيع هذه. ترقبوا غدا القنبله اللي غتكون قنبله موقوته هي تمديد الحجر الصحي الاسبوعين اضافيين. ترقبوها غدا، حيت راه غدا غادي يكون الاجتماع في البرلمان ورئيس الحكومه غيجاوب على بزاف الاسئله، من بينهم هذا السؤال هذا اللي في الغالب راه كيف كنقول لكم انا في الغالب انا عمرني قلت شي حاجه وما كانتش، راه في الغالب غادي يكون هناك تمديد لمده اسبوعين. يعني في الغالب واحد 10% اللي ما غاديش يكون فيها تمديد، ولكن واحد 80% بحال هكاك غادي يكون تمديد. راه كونوا اكيدين ان التمديد غادي يكون. علاش؟ حيت هادشي اللي كنشوفو حاليا التمديد كاين. انا كي غندير ندوز 2 سيمانات كندير ندوز 2 سيمانات ما عرفتش كيفاش ندوزو. كلشي درتو، كلشي كاع داكشي اللي ممكن يدار في الدار درتو انا، كاع داكشي ممكن يدار في الدار درتو. ندوزو شويه للضحك، كاع داكشي ممكن يدار في الدار درتو انا. شنو بقى لي ما درتش؟ ما عرفتش شنو غادي نديرو في هاد 2 سيمانات اللي غادي يزيدو لنا. الله يحفظ. ولكن هادشي نتيجه لبعض السلوكات اللي خاطئه لبعض الناس الله يهديهم، اللي باقي ما بغاوش يتقبلوا هادشي كامل، باقي كيقولوا هادشي كامل غير تمثيل، هادشي كامل غير ضحك، هادشي كامل غير لعب، هادشي كامل. راه كاينين باقيين هاد الناس، راه ما تجيكمش غريبه، ما تصدموش، حيت راه باقيين هاد الناس وباقيين عاوتاني دوك الناس اللي كيقول لك موت وحده اللي كاينه. دابا انت حيدها له من فمو، قول ليه لا راه ماشي موت وحده اللي كاينه، كاين موت الخطفه، موت الفجأة. فهمها له انت، دخلها له لدماغه. كاين اللي كيقول لا موت وحده كاينه،
وكيقول لك كيمشي غير لهاديك الايه تيقول لك ولن يصيبنا الا ما كتبه الله لنا. كيعرف هاد الايه اللي حافظ كيبقى يقولها لك، كيبقى يقولها لك فيما تهضر معاه يقولها لك، فيما تقول له شي حاجه يطلق لك هاد الكلمه. ما عارفش انه راه كما ربي قال لك ولن يصيبنا الا ما كتبه الله لنا، قال عاوتاني قال الله قال ولا تلقوا بنفسكم الى التهلكه. وهادشي اللي كيديروا بعض الناس الله يهديهم، كيلقيو بنفسهم التهلكه وكيهلكونا معاهم. هما كيلقاو راسهم التهلكه حيت باغيين التهلكه. حنا اللي كناكلوا العسل، حنا الناس اللي كنا ملتزمين بالحجر الصحي، حنا اللي كنحسوا كنقولوا حنا اللي كنكونوا عاطين ظهرنا للقدام، حنا اللي كنحسوا بالعسل. فاش يلاه كتنزل العصا كتنزل لينا حنا نيشان، حيت حنا اللي واكلين العصا، حيت حنا اللي مده وحنا داخلين ديالنا سادين لينا باش لعل وعسى نقدروا نخرجوا في القريب العاجل. دائما كما كانت الدوله ديالنا كتمشي في التمديد بالحجر تنقولوا ان شاء الله يكون هذا هو اخر تمديد، والناس توعى والناس تدخل ديالهم والناس تلتزم، الناس هادي والناس ملي كنشوفوا عاوتاني بعض النماذج الله يهديهم اللي كيخرجوا ما مسوقينش سواق ما عرفتش والله ما عرفتش شنو عندهم في داك المخ، في داك الدماغ ديالهم، ما عرفتش شنو عندهم هنايا، ما عرفتش شنو عندهم. الله يهديهم. هادشي اللي يقول واحد الله يهديهم غير هو ترقبوا التمديد. انا تنقولها وتنعاودها كنعاودها بشكل هادشي بنسبه كبيره غادي يكون التمديد، غير هو هاد التمديد هذا الاخير كيفاش غادي يكون حتى واحد ما عارف الصراحه، حتى ما عارف كيفاش غادي يكون هاد التمديد. كنتمناو خير ان شاء الله، ويكون هذا اذا كان هناك تمديد يكون هذا اخر تمديد ان شاء الله ونرجعوا. حيت فريمون وصل سيل الزبر كيف كيقول المثل، راه حنا قطعنا نص الواد قطعنا، ولكن وصلنا للبلاصه اللي غارقه. دابا حنايا قطعنا نص الواد ولكن حنا دابا وصلنا للبلاصه الغارقه. يعني الا ما اتحدناش ومشينا كتله واحده بحال هكا ما غاديش نقدروا نتخطاو هذيك النص الباقي من الواد اللي هو غارق، وما بغيناش نطيحوا في هذاك البلاصه اللي غارقه. حنا بغينا نتخطاو النص اللي باقي لنا الواد، والنص الغارق نقطعوه باش ينشفوا لنا رجلينا ونرجعوا لعائلاتنا ونرجعوا الحياه ديالنا الطبيعيه. شوف الا ما فكرتيش في راسك، ما فكرتيش في عائلتك، فكر غير في داك الناس مساكن اللي واقفين في الواجهه، الاطباء، الممرضين، الشرطه، البوليس، الخازنيه، العسكر. فكر غير في هاد الناس مساكن اللي ما كيبقاو كيعرفوا لا نهار لا ليل لا عشيه لا صباح لا غد لا اثنين لا ثلاث لا اربع لا خميس لا جمعه لا السبت لا الحد، ما بقاوش كيعرفوا حتى شي حاجه. ولا كيعرفوا حاجه وحده انهم يفرضوا الحجر، يعني كيعرفوا حاجه وحده هي انهم يمنعوا الناس من الخروج. صافي هادشي ولاو عارفين، كيعرفوا كيفيقوا على يدخلوا الناس ينعسوا على. تصوروا واحد خدام نهار كامل ملي غادي ينعس باش غادي يحلم بداكشي اللي دوز نهار كامل. غتدخل انت فين غادي انت، هادشي اللي غادي يولي في الاحلام ديالو. رفقا بهاد الناس نلتزموا شويه. راه ما نطلبش منكم شي حاجه اللي انا كنفكر دابا كون كانوا جدودنا باقيين عايشين الله يرحمهم ورحمة الله، كون كانوا الناس القدام مقاومين والحرر والصحراء وداكشي كون كانوا باقيين عايشين ناري كنتو غادي يتقتلوا معاه بالفقصه. حق مولانا كنتو غتقتلوا معاه بالفقصه. هما ماتوا شهداء وانتم كنتو غتقتلوهم بالفقصه. هذا الغديد ديال الناس. ونطلب منكم حتى شي حاجه اللي واعره، حتى شي حاجه اللي ما ممكنش ديرها اللي ما تقدرش عليها. نطلب منك تجلس في الدار وتسد عليك الباب تدوز هاد الفتره وتخرج تعيش حياتك طبيعيه جدا كأن شيئا لم يكن. هادشي اللي نطلب منك حاجه هاد الحاجه انا كنطلب منكم تنوضوا تحاربوا اليهود وتحاربوا شي بلاصه. حق مولانا كنطلبوا منكم هاد الناس اللي باقيين ما باغيوش يبيعوا، حق مولانا كنطلبوا منكم تهزوا السلاح وتمشيو تحاربوا
تحاربوا يبان لكم عذب بلا سلاح. يا ربي ما نطلبش منكم سلاح، على القران تهزوا على القران تخرجوا تحاربوا في حال جدودنا الله يرحمهم. نقول لكم نوضوا تحاربوا، حقمونا انا كل واحد يدير في راسو عاهه، كل واحد كيخرج اللي يدير يخرج بحال هكا، اللي يخرج بحال هكا، كل واحد كيخرج. ديروا عاهات، حقمونا انا الحبيب تتوليو عاهات باش ما تمشيوش. ودي اش غادي نقول لكم، الله يدير شي تاويل تاع الخير، الله يدير لينا شي تاويل تاع الخير، ترفع علينا هذا الوباء. في شوف يا ربي ترفع علينا هذا الوباء حتى شي اللي ولينا كنشوفو بزاف غضب الله لواحد الدرجه ما كتصورش. شنو وقع في فاس ومكناس، شنو وقع في ورزازات، مع هادشي كامل غير الله يحفظنا وصافي. الله يشوف من حالنا يا ربي، وترفع عنا هادشي في القريب العاجل. الا ما كناش على وليدتنا حنا اللي كنديروا المعاصي الله يغفر لينا، على قبل هذوك البهائم على قبل الدراري الصغار اللي ما كيعرفوا والو، على قبل الناس الكبار اللي ما داروا والو، مساكن ما داروا لا بيديهم لا برجليهم. على قبل هادو كنتمنوا يا ربي ترفع عنا هذا الوباء ونرجعوا الحياه ديالنا الطبيعيه وناخذوا عبر. دائما تنقول ناخذوا عبر من هادشي كامل اللي كيوقع في العالم، ناخذوا عبره حيت خرجنا من هادشي كامل بدون دروس، بدون اخذ عبر، بدون استنتاجات، بدون رجوع على امور كثيره كنا كنديروها في حياتنا الطبيعيه. الا ما رجعناش على هادشي مور ما ترفعنا، مور ما دزنا من هاد المرحله هادي، الا ما تقديناش عمرنا في حياتنا ما غادي نتقادو، عمرنا في حياتنا ما غنزيدو قدام، عمرنا في حياتنا ما غادي نطفرو. الا بقينا بهاد الوتيره هادي من مور هادشي كامل اللي كيشهدوا البشريه، الا بقينا بحال هكا كونوا اكيدين اننا ما عمرنا نتقادو. الصراحه عمرنا نتقادو، دائما غادي نبقاو كيف ما حنايا. كنتمنى اننا ناخذوا دروس وناخذوا عبر من هادشي كامل اللي مرينا به في هذا العام هذا، ناخذوا عبر وندخلوا ملي يدخل 2021 ان شاء الله ندخل بخير وبخمير وبصحه وبسلامه، ندخل ان شاء الله ناخذوا عبر من هادشي كامل وندخلوا في 2021 ندخلوا بعزم بشي حاجه تبدل فينا، نبدلوا على حاجه، على الاقل حاجه وحده نبدلوها فينا، ما نتبدلوش 180 درجه، ولكن نحسنوا من ذاتنا، نحسنوا شي شويه من طريقه التعامل ديالنا، من بزاف د الحوايج اللي ممكن نحسنوا منهم. و نقول لكم الله يرفع عنا هذا الوباء في القريب العاجل يا ربي، ونرجعوا الحياه الطبيعيه ديالنا. حيت الصراحه بغي مواصله السيد والزوبه، الصراحه ما بقيناش نقدروا نستحملوا شي حاجه اكثر من هكا، شي حاجه اكثر من هكا. يعني 3 شهور دوزناها حتى من 3 و4 و5 ودابا 6، حنا داخلين في 4 شهور. انا دابا داخله في 4 شهور انا جالسه في الدار، دابا 4 شهور حنا جالسين في الدار. صعيبه بزاف، هما غادي الله يحفظ يزيدوا شي 2 سيمانات. اش غادي نقول لكم، الله يحفظ زعما الا ما وقعتش لنا شي حاجه حنا جالسين في الدار راه لاباس علينا حق الله. ما تعوش لينا شي قنت، حيت ولينا الروتين اليومي ديالنا في الدار. داكشي ما كنبغيش نصور لكم الناس الروتينات وداكشي، حيت ما كندير والو. داكشي كنديرو اليوم كنعاودو غدا، كنفيق من الفراش، كنفطر، كنطرف شويه في هادشي، كنرجع كنفطر، كنرجع الناس، كنوض كنتغدى، كنطرف عاوتاني شي شويه، كنرجع الناس، كنوض، كناكل، كنرجع الناس. هادشي ولا الروتين ديالنا. الماكله الناس، ولينا حافظين هادشي كامل، ولينا حافظينو. ميم حتى انا ما كنقدرش نطلع للسطح ندير سبور، حيت بزاف الناس تيكونوا للسطح ما نقدرش نطلع معاهم. جماعه ديال السطح تيكونوا حامر، حنا السطح مشترك. الصراحه انا ما نقدرش نطلع للسطح عامر، دونك كنتفادى نطلع للسطح وكنعيش حياتي هكا، تنشوفوا شنو غادي
كيفاش غادي يسالي بين هادشي كامل. كنتمنى يسالي هادشي في القريب العاجل، حيت عيينا والله تعيينا، حق من هاد والله العظيم. واحد شويه الحماق، انا حماقين، لا حماقين. هو كاين نقلبوها ضحك، هو كاين الحماق من زياده وخلق بحالي انا، ودابا زاد شويه. كاين اللي حماق دابا، كاين اللي عادي حماق، المهم كله بحالو. انا الحماق انا وليت وليت كنضرب بوحدي والله العظيم. دابا ما تكون عيب تبدا نضرب بوحدي دابا اش انت غادي هادشي اللي وليت كندير، هادشي كنهضر مع راسي حرقيت ياكو. المهم كنت غير كنا شويه حيت الفيديو سيريو بزاف، كنا نختموه بشويه ديال الضحك والنشاط وداكشي تخشع. المهم شويه ديال الموتيفاسيون، نديرو شويه الحماس في بعضياتنا. غادي نتعداو هاد المرحله ان شاء الله باذن الله بالعزيمه وبالقوه وبعزيمه الدوله ديالنا ان شاء الله، والقرارات الصارمه اللي كتاخذ الدوله ديالنا ان شاء الله، وبالمجهودات يا رب ديال الاطباء والطاقم التمريضي، المنظومه الصحيه كامله، المجهودات ديال هاد الناس، مجهودات الشرطه، العسكر، المخزن، كل شيء ان شاء الله غادي نتعداو هاد المرحله. الى الناس اللي باقيين ما بغاوش يفهموا هادشي اللي حنا كنقولوا، اللي ما باغينش يفهموا، اللي ما باغينش يوعاو، كنتمنى انهم شي شويه واحد في المية، واحد في المية، ما طلبوش منكم بزاف، 1% لتاع 2 سيمانات ونخرجوا في حالاتنا. المهم وصلنا لختام الفيديو. كنتمنى الفيديو ديالي يكون عجبكم، ما تنساوش تدعموني بلايك والاشتراك في القناه. الناس اللي جداد في القناه اشتركوا في القناه وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم اشعارات ديال اي فيديو جديد نحطو في القناه ديالي. المهم ترقبوا المفاجاه غدا ان شاء الله. المفاجاه ديال غدا، لأني كنتسناها، كنتسناها صراحه، انا انتظرها. غادي نزيدو كاس واحد 2 سيمانات. هادشي اللي عطا الله، الناس ما بغاوش يوعاو، هادشي اللي عطا الله. المهم خليتكم في امان الله وراحتي وكل شيء، ان شاء الله يرفع لنا في هذا الوباء في القريب العاجل، ونرجعو نتشوفو ونتلاقاو ونضحكو ونقشرو وننشرو ونحيحو. شنو كاين؟ حزدو من يسالي هاد الحجر الصحي، كاين الشعبي نايضه ان شاء الله. ما غاديش نجلسو حقكم، انا نايضه من هاد الحجر الصحي. ودمتم في رعاية الله. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.